التفتت نحوه وسألته باسمة: ماذا ستسميها؟ حمل والدته بحنو وسكت هنيها، كأنما يستدعي خاطرا زاره منذ زمن، ثم نظر إلى عينيها الصغيرتين الضاحكتين وخطبها كأنها ستعي ما سيقول: الحياة ليست وديعة أيتها الصغيرة، لن تسمح لك بأن تخضبيها بابتسامتك البريئة، لكن دوما اهزميها فكوني أمل. نص: الأمل. جمال سليمان، من كتاب المخلب. تسجيل: خديجة بن حامد.